رئيس المجلس الشعبي الجزائري أمس الأربعاء أمعن أفاض واستفاض كما نقولوا في مهاجمة المملكة المغربية واستهداف الوحدة الترابية والأحقية نتاع المغرب في الصحراء نتاعو. جاه التهجم نتاعو على المغرب وعلى الوحدة الترابية في واحد الكلمة نتاعو اللي لقاها بمناسبة الانعقاد نتاع الأشغال نتاع يوم داعم لجبهة الوهن البوليزاريو اللي كتنظمو المجموعة البرلمانية نتاع حزب جبهة التحرير الوطني الجزائري. رئيس المجلس الشعبي الجزائري هاجم المغرب. هذا الشيء ليس غريبا لأنه يتسق مع العقيدة اللي كيتبناها النظام الجزائري والمتعلقة بها الثابت في السياسة الجزائرية نتاع جنرالات قصر المرادية اللي هي المعاداة نتاع الوحدة الترابية للمغرب والمعاكسة نتاع الطموحات والتوجهات نتاعو. هذا الشيء عادي لأنه تحول لسعار كينتاب الجزائر بين الفينة والأخرى ولا عندها روتين كتجترو كل يوم، لدرجة أنها خرجت تقارير أن الإعلام الجزائري يتناول قضايا المغرب أكثر ربما 3 مرات مما يتناول قضاياه المحلية، وهذا دليل على أن المغرب أصبح عقدة، أصبح مرض بالنسبة للجزائر، أصبح إشكالا كبيرا يعني يسيطر على هاد الناس المغرب في عقولهم، في توجهاتهم، في تصوراتهم، لدرجة كيستحضروه كلما سنحت الفرصة بمناسبة أو بغيرها كيبقى المغرب حاضر عند جنرالات قصر المرادية. هاد الشيء مردوه العقدة اللي تربات على الخلفية نتاع مجموعة نتاع الإنجازات اللي حققها المغرب لا دبلوماسيا لا سياسيا في الآونة الأخيرة، وخصوصا فيما يخص قضية الوحدة الترابية الصحراء المغربية. يعني المغرب قطع أشواط كبيرة في الدفاع عن الوحدة الترابية نتاعو لأنه يؤمن إيمانا يقينا بأنها قضية عادلة، لذلك يدافع عنها بكل ما أوتي بقوة وفي كل المحطات، وحقق مجموعة نتاع الانتصارات توجتها المسألة نتاع افتتاح مجموعة نتاع السفارات نتاع القنصليات بالأقاليم الصحراوية المغربية. أضف إلى ذلك الاعتراف الأمريكي، أضف إلى ذلك الخطوة اللي مشات فيها إسبانيا حينما دعمت المخطط المغربي، ألمانيا ومجموعة نتاع الدول اللي راه سائرة على هذا النحو. كما قلنا هذا الرئيس نتاع المجلس الشعبي الجزائري إبراهيم بوغالي قال بشكل صريح وعبر عن رفض بلاده لمبادرة الحكم الذاتي. قال بأن الجزائر ترفض رفضها القاطع خطة الحكم الذاتي، بمعنى هذه المسألة كديرونجي الجزائر أنه مسألة الحكم الذاتي، هذا دليل قاطع بلي ودي هاد الجيران نتاعنا يرفضون جملة وتفصيلا تصفية هذا الوضع وإيجاد مخرج. هذا رئيس المجلس الشعبي الجزائري أيضا اتهم المغرب بمحاولة فرض الأمر الواقع، مؤخرا ولاو كيتكلموا على أنه المغرب عاود مشى لمستويات أخرى نتاع ما سموه إعلام الكبرانات بالاستيطان الرياضي، من بعد ما أنه تأكدت هذه الخطوات اللي كيمشي فيها المغرب الآن على أساس كيبني مجموعة من تاع المركبات الرياضية في منطقة القرقارات وأيضا في مناطق أخرى من الصحراء المغربية يتكلمون عن ما أسموه بالاستيطان الرياضي. هاد رئيس هاد المجلس الشعبي الجزائري كيجسد الدور نتاع الجزائر اللي كتبقى طرف مباشر في هاد النزاع. جسد هاد الدور حينما وظف مجموعة من القواميس اللي كيوظفوها الجنرالات قصر المرادية، وهذه أسطوانة ديالهم. هاد القواميس اللي كتنال من السيادة نتاع المغرب، مشيرا بأن الكفاح نتاع البوليزاريو نابع من ثورة نوفمبر الجزائرية
على حد التعبير نتاعو. وختم هذه الكلمة نتاعو اللي جات خلال هذا اللقاء بواحد المسألة، أنه حاول يرفع من المنسوب نتاع العداء للدولة المغربية، وحاول من خلال هاد المداخلة باش ينصب العداء كسابقيه من المسؤولين ومن الجنرالات قصر المرادية. وصف الوضع على حد تعبيره بالمعاناة نتاع هاد الساكنين نتاع مخيمات العجاج والكرتون، واللي الجزائر هي اللي تسبت في المعاناة نتاع هاد الناس وورطتهم في قضايا لا حول لهم، بل انها كتستثمر في هاد الورقة نتاع ودي عدو خارجي، وكتستعمل ودي هاد الورقة نتاع حق الشعب الصحراوي في تقرير المصير، وما تصطلحوا عليه بتصفية الاستعمار، الاعتبار الصحراء الغربية كما يطلقون عليها هم لأنها آخر مستعمرة. هذا الخطاب تآكل وأصبح خطاب يمكن اعتباره خطابا مبتذلا ولا يفي بالغرض. قال هذا السيد بلي أنه لا أمن لا سلام في المنطقة وفي إفريقيا مادام هناك شعب يعاني من ويلات الاستعمار حسب تعبيره. الآن هذا الوضع ليس غريبا عن الجزائر، كما قلنا سابقا بلي أن عقيدة جنرالات قصر المرادية معاداة المغرب ولا شيء غير ذلك، بمعنى ثابت في السياسة الجزائرية لا الداخلية لا الخارجية معاداة المغرب، لأنها كتعرف التفوق نتاع المغرب على المستوى الإقليمي، كتعرف الدور الريادي للمغرب على مستوى إفريقيا، كتعرف التوغل نتاع المغرب في الأسواق وفي مجموعة نتاع الدول الإفريقية، كتعرف التنامي نتاع المغرب كقوة إقليمية. لهذا هذا الأمر يقلقها، يقض مضجعها، وتسعى جاهدة لتطويق المغرب، لمحاصرته، الإلهاء عن طريق صناعة هذا الإشكال اللي صنعته تاريخيا وصرفت عليه ملايير الدولارات، وكتحاول تأبد هذا الوضع من ناحية إلهاء لشعبها الاعتبار أنها كما تقول عندها عدو كلاسيكي، ومن ناحية أخرى حتى تبقي المغرب أسير هذه الدوامة باش ما يفكرش يتطور أكثر. وشكرا جزيلا.